السلام عليكم أصدقائي التلاميذ. في هذه الفيديو سنحاول أن نقوم بالعمل على تمرين يتناول كيفية تحديد شكل المثلثي ثم الشكل الأسي لأعداد عقدية تالية. إذا معطي التمرين كالآتي: يعطي الشكل الأسي والمثلثي للأعداد العقدية التالية. أولا زد أن إيكال جوج بليس جوج إي. ثانيا واحد موان إي جذر ثلاثة. ثالثا زد أن فوا زد دو. رابعا زد أن على زد دو. إذا الجواب كالآتي: أولا الشكل الأسي للعدد الأول والمثلثي. الشكل الأسي والمثلثي الشكل الأسي والمثلثي للعدد العقدي زد أن إيكال جوج بليس جوج إي. إذا أولا نقوم بحساب المعيار أرمز له بقيمة مطلقة يساوي جذر الجزء الصحيح هو هذا زائد جزء جذر الجزء الصحيح أكاري زائد الجزء تخيلي أكاري جوج أكاري. هذا أكاري، هذا جوج أكاري، هذا أكاري الجزء الصحيح أكاري زائد الجزء التخيلي أكاري وتنديرو جذر دي تساوي لنا جوج كاري ربعة زائد ربعة كاري ربعة زائد ربعة ثمنية هي جوج جذر جوج. إذا غادي نجيو نكتبو زد أن هي ماذا تساوي؟ هي جوج زائد جوج إي دي تساوي لنا جوج جذر جوج عامل جذر جوج على جوج بليس إي جذر جوج على جوج وهاد جذر جوج على جوج زائد إي جذر جوج على جوج. هادي هي الكوس ديال بي رابع وهادي هي سينيس ديال بي رابع. إذا نقوم بالتالي: جوج جذر جوج هو المعيار عامل كوس دو بي سيغ كاتر زائد إي سينيس بي على كاتر. احنا كتبناها على شكل مثلثي. هنا شنو درنا؟ هنا عملنا بهذا المعيار هذا عملنا به باش نتأكدو غادي نشرو. هنا نشرنا هاد الكتابة غادي تعطينا هاد الكتابة. إلا قمنا بنشر هاد الكتابة غادي تعطينا هاد الكتابة. عملنا بجوج جذر جوج وهادي هي جذر جوج على جوج هي بي على كاتر كوس ديال بي على كاتر هادي هي سينيس ديال بي على كاتر. إذا هذا هو الشكل المثلثي. إذا الشكل المثلثي. الآن
الشكل الأسي. دابا الشكل الأسي لهاد المثال زيد أن إيكال جوج جذر جوج تنديرو إكسبونونسيال إي أس الزاوية. هنا عندنا بي على كاتر أس بي على كاتر. هذا هو الشكل الأسي ديالها. الشكل الأسي الآن نمر ثانيا. زيد أن زيد دو عفوا إيكال واحد موان إي جذر ثلاثة. نحسب المعيار. المعيار ديال زيد دو إيكال واحد جذر واحد كاري زائد جذر ثلاثة ناقص وكاري اللي تعطينا واحد كاري. شحال هي؟ واحد، وهنا ثلاثة زائد واحد هي جوج اللي تعطينا جوج. المعيار ديالها هو جوج. هنا غادي تعطينا معيار جوج. هنا شنو درنا الجزء الحقيقي زائد الجزء التخيلي. باش هنا عندنا موان جذر ثلاثة، إذا الجزء التخيلي ديالها موان جذر ثلاثة وكاري. إذا الشكل المثلثي هو سنقوم بالتعميل. الشكل المثلثي شنو هو؟ زيد دو إيكال واحد موان إي جذر ثلاثة. تنعملو بجوج بالمعيار. دائما تنعملو بالمعيار. هي واحد تنضربو في جوج ونقسمو على جوج. فاش تنضربو هنا في جوج وتنقسمو على جوج تنفرقو هادي على جوج. دونك هي واحد على جوج ناقص إي جذر ثلاثة على جوج. هاد واحد على جوج شنو هي؟ تساوي لنا هي جوج كوسينيس دو بي سيغ تروا موان إي سينيس بي سيغ تروا. احنا عطينا الشكل مثلثي، وهذه تتساوي لنا ايضا جوج كوسينيس. هنا فاش تكون عندنا ناقص هنا تندخلوها في هاد الزاوية هذه. إلا بغينا نردو هادي زائد غادي نردوها ندخلوها هنا. دونك عندنا هاديك خاصية بوان بي على ثلاثة زائد إي سينيس موان بي سيغ ثلاثة. احنا كتبناها على شكل مثلثي. مانتونو دابا الشكل الأسي. زيد دو إيكال المعيار هي جوج إكسبونونسيال في الزاوية. هنا نديرو ناقص الزاوية هي موان بي على ثلاثة. موان بي على ثلاثة هي موان إف موان بي على ثلاثة. إذا احنا كتبناه على الشكل مثلثي. والآن ثالثا غادي نجيو نحسبو زيد أ فزيد دو انطلاقا بالشكل الأسي. زيد أ فزيد دو اللي تساوي لنا جوج إكسبونونسيال موان إي بي على ثلاثة. إذا السؤال الثالث مغاديش نحسبو الشكل المثلثي. الجداء ديال الشكل المثلثي غادي نحسبو الشكل ديال غادي نحسبو غير الجداء ديال الشكل الأسي لأنه سهل. جوج جذر جوج إكسبونونسيال إي بي سيغ كاتر اللي تتساوي لنا هي كاتر جذر جوج إكسبونونسيال
هنا عندنا خاصية غادي نديرو الجمع ما بين هادو، هادي ما بين هادي اللي غادي تعطينا هي اي عامل بي على 4 قسم بي على 3 اللي غادي تعطينا 4 جذر 2 اكسبونونسيال اي بي سيغ 12 نون بي سيغ 12. الآن غادي نجيو نحسبو زد ان على زد دو، زد ان على زد دو اللي غادي تساوي لنا زد ان على زد دو شناهي. الآن غادي نحسبو زد ان على زد دو، هاد زد ان على زد دو غادي تعطينا زد ان على زد دو، زد ان شناهي هي 2 جذر 2 اكسبونونسيال اي بي على 4 زد دو شناهي هي 2 اكسبو موان اي بي سيغ 3 اللي تتساوي لنا ايضا شناهي هي جذر 2 هنا غادي نديرو الفرق، هادي ناقص هادي اللي غادي تعطينا اكسبونونسيال اي 7 بي على 12. كما تلاحظوا هنا اختزلنا 2 مع 2 بقات لنا جذر 2. هنا درنا الفرق عطاتنا هادي. وهكذا أصدقائي الأعزاء نكون قد أنهينا هذا الفيديو. ولا تنسوا إذا أعجبكم أن تضعوا لنا أن تدعمونا بزر اشتراك وأبوني حتى تدعمونا بالمواصلة، حتى تدعمونا على نشر المزيد. وإلى فيديو آخر إن شاء الله. أرجو أن يكون قد أعجبكم هذا الفيديو. هنا ما حسبناش الشكل الأسي لأنه صعب، الشكل المثلثي صعب، اكتفينا غير في الجودة، اكتفينا غير بالشكل الأسي في الجودة وفي الخارج.